المعقول أليس في الكتاب والسنة ما يكفي ويشفي؟ شيخ الإسلام له كتاب طبع في 10 مجلدات اسمه موافقة صحيح المنقول لصريح المعقول، وله اسم آخر درء تعارض العقل والنقل، ومن ظنهما كتابين فقد أخطأ، هما كتاب واحد. المعقول الصريح لا يمكن أن يناقضه المنقول الصحيح، وإذا حصلت مناقضة فالمناقضة مبعثها منقول غير صحيح أو معقول غير صريح، باختصار شديد. لذلك ما نسمعه اليوم من بعض المنتسبين إلى السنة وهم من أبعد الناس عن السنة من الطعن في صحيح البخاري والطعن في صحيح مسلم والطعن في الأحاديث التي أجمعت عليها الأمة جيلا فجيلا، يقولون هذا حديث يخالف القرآن، والله كذبوا وافتروا. هذا حديث يخالف العقل، والله كذبوا وافتروا. لا يمكن أن يوجد حديث صحيح يخالف العقل والقرآن، إنما يخالف عقلك أنت، ليس عقل العلم، ليس العقل الهادي الرشيد، ليس العقل المهتدي بنور الوحي. العقول متفاوتة، لا يمكن للعقول أن تكون متساوية. لا يوجد عقل اسمه العقل الأول الذي ترد إليه الأمور. العقل يتأثر بالبيئة، يتأثر بالثقافة، يتأثر بالتجربة، يتأثر بالعمر، يتأثر بالقراءة والبحث والمناقشة والاختلاط والسفر والذهاب والإياب. ليس العقل شيء واحد يقاس عليه أو تقاس عليه كل الأمور، هذا من أبطل الباطل. لذلك ربنا عز وجل قال: فإن تنازعتم في شيء فردوه إلى الله والرسول. الآية نصفان: فإن تنازعتم في شيء فردوه إلى الله والرسول. ما سبب التنازع في شيء أو أكثر من شيء؟ تفاوت العقول. ما المخرج من ذلك؟ فردوه إلى الله والرسول. لذلك الإمام ابن قتيبة ألف كتابا سماه تأويل مختلف الحديث، وهو من أوائل الكتب وليس أولها. أول كتاب في هذا الباب هو كتاب الإمام الشافعي المسمى اختلاف الحديث. أما كتاب ابن قتيبة، وابن قتيبة لقبه شيخ الإسلام بأديب أهل السنة، كتابه تأويل مختلف الحديث أنصح كل طالب علم أن يقرأه، لأن فيه ما يبين عظمة السنة في نفس هذا العالم ومقدار قدرها عنده، والواجب وجود ذلك في كل قلب وعقل إنسان مسلم. ثم الشيء الثاني أيها الإخوة أن ننظر إلى الطرائق التي رد فيها أو رد من خلالها العلماء على الجهمية والمعتزلة والعقلانيين القدماء الذين لم يخرج العقلانيون الجدد عن أفكارهم وعن مسارهم. كان ابن قتيبة يأتي بالحديث، قالوا حديث يخالف القرآن، ثم يذكره ثم يرد وينقد ويهدم. قالوا حديث يخالف العقل، ثم يرد وينقض ويهدم، وهكذا. كتاب تأصيلي وتفصيلي جميل جدا.